عطف منفرد هي حروفي فدعوني وقع من الياء إلى الألف فلا أخفي رعشة الكف ولا أخفي نوتة العزف هي صوري من نبتة مشاعري من الرسم شعري لا يكتب لما بعد أن تفيد مشاعري ولا يكتب لما ما يجود به قلم وحبري فدعوني وقع فدعوني أبوح لكم بسري من قلم بسحري وقع بالصدق على كل أقوالي طوال عمري وهذا عزفي ونسفي وهذه أرمالي وبصماتي وهذا توقيع وأنا إن وقعت لابد أن أفعل.